كل خير، أحييكم وأقدم نشرة أخبار المساء وأستهلها بالعناوين. مشاركة قوات الدفاع في حصاد مزارع تسنن. تسيير أنشطة برامج التشجير في ليبان. جهود لحماية الآثار في حرينا. مقتل أكثر من 110 من المدنيين في هجوم دموي شنه مسلحون في شمال شرق نيجيريا. العاهل الأردني يبحث مع عباس تطورات القضية الفلسطينية. والفيضانات تضرب سردينيا في إيطاليا وتقارير تتحدث عن وفاة 3 أشخاص. السلام عليكم ورحمة الله. يقوم أفراد قوات الدفاع المتواجدين في مديرية تسني بحصاد مزارع المنطقة الجنوبية الغربية. أوضح مسؤول مزارع المنطقة الجنوبية الغربية في مؤسسة المواشي والغلال السيد هايلزجي هابته زراعة مساحة تبلغ حوالي 7000 هكتار هذه السنة في قرست وكتاي وعلى قدر بالذرة والسمسم والدخن، ونما معظمها جيدا نسبة لغزارة الأمطار، ويتم حاليا حصاد وجمع المحصول في قرست بمشاركة السكان وأعضاء قوات الدفاع. ويشارك يوميا أكثر من 2300 شخص في نفير الحصاد من سكان مديريات تسني وقلوج وهيكوتا وأفراد قوات الدفاع. وأفاد أفراد قوات الدفاع أنهم يعملون بتنسيق لإنجاز العمل في أقصر وقت مؤملين حصاد محصول وفير. وأشار مسؤول مزارع المنطقة الجنوبية الغربية السيد حيلاب هبته إلى أن العمل سينتقل إلى كتاي بعد إنجاز حصاد قرست. وقال بشأن مساهمة سدود قرست وفانكو سمو وفانكو راوي إنها أسهمت في تعريف سكان المنطقة بالزراعة المروية واكتساب الخبرات. أفاد مراسل وكالة الأنباء الإريترية رينا نمو أغلب الأشجار التي غرسها سكان ضاحية ليبان بمديرية لوغو عنسبة في محمية عدقلاي في شهر أغسطس الماضي. وقال مدير الضاحية السيد تسفاي كستين المحمية تنمو جيدا نتيجة لأعمال التشجير المتواصلة، مشيدا بالوعي المتنامي لدى السكان. وأوضح السكان وحراس الغابات وجود حوالي 36 نوعا من الأشجار في المحمية وتنمو جيدا بفضل الرعاية المقدمة، كما بدأت تظهر حاليا الحيوانات البرية. وأكد مدير مديرية لوغو عنسبة السيد إبراهام حقوس على أهمية المحمية والعناية بها، مشيدا بأنشطة الحماية التي يقوم بها سكان ليبان للمحمية، داعيا لتوسيع أنشطة التشجير. وتقوم ضاحية ليبان بالتشجير في المحمية، وحصلت على شهادة تقدير من وزارة الزراعة كضاحية نموذجية للتشجير. أوضح سكان جزيرة حرينا بمديرية قلعلو الحفاظ على صناعة واستخدام الفخار التي توارثوها عن الأجداد القدامى في أنشطتهم اليومية، ودعا السكان للحفاظ على الفخاريات الأثرية الموجودة في المنازل ودور العبادة بأسلوب علمي باعتبارها إرث ثقافي. وقال مسؤول متابعة حماية الآثار في إقليم شمال البحر الأحمر السيد تاغستي بإيدو إن أنشطة التوعية لحماية الآثار تجري في الإقليم إلى جانب الحفريات والأعمال الأخرى، ونتيجة لذلك قدم السكان الكثير من الآثار في السنوات الثلاث الماضية. وأوضحت أن ارتفاع الوعي في حرينا مكن من تسليم الفخاريات التي تتشابه مع الفخاريات التي عثر عليها في ميناء عدوليس الأثري المكتوب عليها باللغة الصينية، ويجب حفظ هذه الآثار في المتحف. وذكرت أن التاريخ الشفهي يوضح بأن هذه الآثار قدمت من اليمن والصومال وتركيا من 300 إلى 500 سنة مضت، لكن ذلك لم يتم تأكيده بالوسائل العلمية، كما توجد فخاريات مماثلة تصنع في أفتى، لذلك لا يمكن التأكد تماما من مصدرها. وتبعد جزيرة حرينا مسافة 10 كيلومترات إلى الشمال الشرقي من بلدة قلعلو، ويزاول سكانها صيد الأسماك. بحثت إدارة مديرية أفعبت برامج إصحاح البيئة ومكافحة الجراد. وأوضح مدير المديرية السيد أحمد محمد نور رجب في الاجتماع الذي شارك فيه مدراء الضواحي وأعضاء المجلس والمهنيين الصحيين وغيرهم إن الجهود المنسقة حققت نتائج ملموسة لإصحاح البيئة ومساهمة دعم الإقليم في إنجاح البرنامج.
وحول التصدي لغزو الجراد، أوضح السيطرة على أسراب الجراد بتضافر جهود الشعب وقوات الدفاع وخبراء الزراعة، ودعا لاستمرار عملية المتابعة لعدم زوال مخاطر الجراد في دول الجوار. وذكر مسؤول الخدمات الصحية في المديرية الممرض أسرات أمينة إصحاح بيئة 32 قرية من 49، وسيتبع العمل في القرى المتبقية. ووصل الاجتماع لمتابعة أنشطة إصحاح البيئة للحيلولة دون حدوث انتكاسة لأهميتها على الصحة العامة. وصادغ الاجتماع على القوانين الداخلية الموضوعة لإصحاح البيئة. فاصل قصير سيداتي وسادتي ونعود لمواصلة الأخبار. قتل ما لا يقل عن 110 مدنيين في هجوم شنه مسلحون على مزارعين في قرية كوشوبي بشمال شرقي نيجيريا، الذي يشهد تمردا جهاديا منذ العام 2009 وفق حصيلة جديدة للأمم المتحدة. وتزامن الهجوم مع انتخابات محلية هي الأولى في ولاية بورنو منذ بداية التمرد الجهادي في المنطقة عام 2009، ومنذ ذاك قتل أكثر من 36 ألف شخص واضطر أكثر من 2 مليون إلى النزوح. ولم يشر بيان الأمم المتحدة إلى جماعة بوكو حرام التي تكثف هجماتها في هذه المنطقة منذ أكثر من 10 أعوام وتسيطر على قسم من المناطق. وقال المنسق الإنساني للأمم المتحدة في نيجيريا إدوارد كالون إن الهجوم وقع في حقل لزراعة الأرز على بعد نحو 10 كيلومترات من مايدوغري المدينة الرئيسية في ولاية بورنو. وقتل الشهر الماضي 22 مزارعا في حقولهم في منطقة غير بعيدة عن تلك المدينة. ودان الرئيس النيجيري محمد بخاري الهجوم مشيرا إلى أن قتل العمال الزراعيين مأساوي ومدان. بحث العاهل السعودي الأردني الملك عبد الله الثاني مع الرئيس الفلسطيني محمود عباس مستجدات القضية الفلسطينية، جاء ذلك خلال لقاء بينهما بالعقبة في إطار التنسيق والتشاور بين الجانبين وفق وكالة الأنباء الأردنية. وأكد الملك عبد الله الثاني على ضرورة تكثيف الجهود الدولية لتحقيق السلام العادل والدائم وإنهاء الصراع الفلسطيني الإسرائيلي على أساس حل الدولتين. وشدد على وقوف الأردن بكل طاقاته وإمكاناته إلى جانب الأشقاء الفلسطينيين في نيل حقوقهم العادلة والمشروعة وإقامة دولتهم المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية. وجدد التأكيد على أن الأردن مستمر بتأدية دوره التاريخي والديني في حماية المقدسات الإسلامية والمسيحية في القدس من منطلق الوصايا الهاشمية على هذه المقدسات. وفي سياق متصل سيجتمع الرئيس عباس مع نظيره المصري عبد الفتاح السيسي في القاهرة، وذلك في إطار التنسيق والتشاور المتواصلين بين القيادتين. لقي 3 أشخاص على الأقل حتفهم خلال الفيضانات التي ضربت الجانب الشرقي من سردينيا الإيطالية. وتحدثت وسائل إعلام محلية عن فقدان شخصين آخرين في بلدة بيتي بإقليم نورو حسب صحيفة لا ريبوبليكا. وتجتاح المنطقة رياح عنيفة وأمطار غزيرة، وهو ما تسبب في انقطاع التيار الكهربائي وخطوط الهاتف في المناطق المنكوبة، حيث أوضح مستشار البيئة بالمنطقة جياني لامبيس أن السلطات المحلية أصدرت تحذيرا إلى السكان بتوقع هطول المزيد من الأمطار في كامل أنحاء الجزيرة. وحسب السلطات المحلية فقد تسببت الأمطار في انهيار جسر بالقرب من قرية بيتي. يذكر أن الفيضانات تسببت في مقتل 19 شخصا شمال سردينيا في العام 2013. قال مركز مواجهة الأخطار البركانية والجيولوجية في إندونيسيا إن بركانا انفجر في إقليم نوسا تينجارا الشرقي وقذف الرماد ونفث الدخان لمسافة بلغت 4 كيلومترات في الهواء، مما أجبر أكثر من 2700 من السكان على البحث عن المأوى. وفي إندونيسيا قرابة 130 بركانا نشطا، وهو عدد يفوق ما هو موجود في أي دولة أخرى. وفي حين يبدي كثير منها مستويات عالية من النشاط، فإن من الممكن أن تمر أسابيع أو حتى شهور قبل انفجار أي منها.
وقال راديتيا جاتي المتحدث باسم المركز في بيان إن انفجار بركان جبل إيلا ليتولو الموجود على بعد نحو 2600 كيلومتر شرقي العاصمة الإندونيسية جاكرتا أثار فزع المقيمين بالقرب منه. وأضاف جاتي أن نحو 2780 من سكان 26 قرية بحثوا عن مأوى رغم أنه لا توجد تقارير إلى الآن عن سقوط ضحايا. وقال رئيس المركز لرويترز إن نشاط البركان ارتفع إلى ثاني أعلى مستوى على نظام الإنذار الإندونيسي المكون من 4 مستويات بسبب تهديدات متزايدة. انتهى سيداتي سادتي نشرة أخبار المساء قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.